عندنا 55، عندنا 486.50 زائد 280.8 اللي هي 767.3. نزيدوها 55 تعطينا 822.3 درهم باغ متر كوب. دونك هذا هو سو ديتاي ديال الشيناج سوبيريور. دونك بقى لينا اخر حاجه اللي هي لوندوي دو مورتيي. بالنسبه لوندوي دو مورتيي دونك غادي نديرو سو ديتاي دو بري d'un mètre carré de l'enduit de mortier. شنو غادي نديرو في هاد لوندوي دو مورتيي؟ دونك نرسمو اولا الجدول. بالنسبه لوندوي او مورتيي غادي نحتاجو المورتيي، يعني غادي نشوفو الماتيريو غادي يكون هو المورتيي. عطينا هنا شي معلومه على بالنسبه 1 متر كاري دوندوي نيسيسير 200 لتر دو مورتيي، يعني عطينا الكونتيتي اللي هي 0.2. 200 كنضربوها في 10 أس ناقص 3. عندنا بالنسبه للمورتي 1.06 هو بيرت، الثمن هو 458.965. غادي نديرو 458.965 في 1.06 في 0.2 اللي هي 97.30. عندنا بالنسبه للمان دوفر بالساعه غادي ندورو كما قبل الجدول. عندنا 1.35، عندنا 25 درهم الخدام. دونك 25 في الكونتيتي اللي هي 1.35 اللي هي 33.75. دونك عندي هنايا هنايا 97.30 زائد هاد 33. دونك عندي هي 131.05 درهم على المتر كاري. دونك هذا هو السؤال الثاني اللي هو قال لك كالكولي لو سو ديتاي ديال كل طاش بوحدها. دونك كل طاش كنشوفوا شنو غادي تحتاج هاد لاطاش. سو ديتاي دو بري دان متر كاري دو لوندوي دو مورتي. دونك هذا هو السؤال الثاني. كنتمنى من الله انكم تكونوا فهمتوه. دابا ندوزو للسؤال الثالث. بالنسبه للسؤال الثالث اللي هو عندنا هنايا كالكولي لو كوفيسيون دو فون، يعني غادي نكالكوليو الكوفيسيون اللي هي ك. عندنا السؤال 3 كيفاش غادي نديرو لهاد الكوفيسيون دو فون. دونك عندنا هنايا معلومات اللي هما هادو. عندنا اول حاجه اللي هي عندنا بري دو فون اور تاكس كيساوي الكود دو روفيان بلس البي ا. عندنا بالنسبه الكود دو روفيان هو دابور سي سيك بلس الفري دو شونتي بلس الفري جينيرو عاد بلس هاد البي ا. عندنا هنايا بالنسبه الفري جينيرو زائد هاد البي ا كيساوي 30%، يعني غادي نديرو دابور سي سيك الفري دو شونتي شنو كيساوي.
هو 20% من ديبورسي ساك، يعني 0.2 ديبورسي ساك، وعندنا هادو بجوج كيساوي 30%، يعني زائد 0.3 من البري دوفون كيف ما قالوا لنا هنايا. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ عندنا ديبورسي ساك، عندنا جوج يعني 1 زائد 0.2 هي 1.2 ديبورسي ساك زائد 0.3 بري دوفون، وعندنا هنايا هاد الاولانيه هي بري دوفون. شنو غادي نديرو؟ نحولو هادي هنايا 1.2 ديبورسي ساك وغادي نعملو بالبري دوفون، غتولي هي 1 ناقص 0.3. عملنا بهاد البري دوفون. دونك شنو غادي ندير دابا؟ حنايا محتاجين هاد البري دوفون، هادي غادي نقسمو عليها تولي لتحت. عندنا 1.2 ديبورسي ساك. بالنسبه دونك هنايا الديبورسي ساك نخليوها بوحدها، نديرو 1.2 على 1 ناقص 0.3 عطاتنا هنا 714 ديبورسي ساك. دونك عندنا بري دوفون. اشنو كندير الكود دو روفيان زائد البي ا. عندنا الكود دو روفيان هو ديبورسي ساك بلس الفري دو شونتي بلس الفري جينيرو، ولا عندنا حتى الفري اوبيراسيون نزيدوها، وزائد هاد البي ا عطينا هنايا هاد الفري جينيرو بلس هاد لا مارج ديال البي ا هي كتساوي 0.3 بي في. دونك كل حاجه كنعوضوها بداكشي اللي كتساوي. عندنا ديبورسي ساك بقى كيف ما هو. بالنسبه للفري دو شونتي عوضناها ب 0.2 ديبورسي ساك. بالنسبه لهاد جوج عوضناهم هنايا، من بعد جمعنا هاد جوج زائد هاد 0.3. من بعد شنو درت هنا؟ عملت بالبري دوفون، ابري فاش جبت البري دوفون هنا هادي كتهبط لتحت. عندنا بقات هي 1.714 ديبورسي ساك. دونك هادي هي غي البري دوفون. اشنا هي العلاقه ديال الكوفيسيون ك؟ بالنسبه للكوفيسيون ك كتقول لك هي البري دوفون اور تاكس على ديبورسي ساك. بالنسبه هذا هو 1.714 ديبورسي ساك على ديبورسي ساك. دونك كتمشي هادي مع هادي غتبقى كتساوي 1.714. دونك هذه هي الكوفيسيون اللي كيقلبوا عليها في هذا السؤال الثالث.